27 علبة وبح ما طلع فيهم شيء. يلا شو عليه بروسلي، بكره بنجيب لنا 30 علبة وبنشرب، اكيد بدها تزبط. بابا خلصوا وظايفكم وقوموا لموا المحارم رجعوهم على العلب. يا حبيبي على هالشغلة، انت بتطلع ونحن بنرجع. سمير، سميرة، تعالوا ماما شوي عاوزتكم. قومي شوفي امك شو بدها، تحركي. ولا كم مرة فهمتك ما بتحاكي اختك هيك؟ ليش عم تضرب؟ شو ما بتعرف انه الضرب ممنوع؟ بجيب لك الشرطة. ها؟ عم بمزح معك، شو بك نهز بدنك هيك؟ عم نمزح. تعال ماما انت واختك، بدي اعطيكم شغله حلوه، تعالوا. اعدي انا بروح ادي. هي اكيد صفاء بدها شي شغله مني ومستحيه، بدها تقول للولاد مشان هن يقولوا لي، قال شو بتخاف اخجدها. بلكي مرضي. انتوا اعملوا مثل ما عملكم هو بيرضى. بلكي ضربنا. ما بيقدر يضربكم، الضرب ممنوع. على كفالتي؟ على كفالتي، روحوا وانا لحقتكم، يلا. علي ما علي، اذا ضربني الاشكي للشرطة. هلا هيني شواربك، قعد. لا خلص بابا، هريتولي خدودي خلص. بنحبك. منين هالمحبة نزلت عليكم هيك فجأة؟ هو يا بابا نحن طول عمرنا بنحبك، انت اعظم اب بالدنيا، بس انت الهيئة ما بتحبنا. لا يا بروسلي الله يسهل، انا ما انا بموت على دباديبكم، وخاصة على فتحة عيونها بتطق روحي عليها. برهن لنا انك بتحبنا. إن سهلة هي سيدة ملعقة، تعي شرفي. ها حاجة هريت لنا خدودنا. تأكدتوا هلا اني انا بحبكم؟ بس نحب مو بالباص. انتوا هيك حبيتوني. يا لطيف بأسكات. لا سكر لي هلا ما بوسي وتعال شو امك شو بدها؟ امي قالت لنا انه بدها تخوت ننام عليها لانه تقرحت جنابنا من النوم على الارض. بشرفي طلبك حق. هلا على عيني شواربك. تشدن.